صلوات الله تعالى وسلامه عليه وعلى آله أجمعين وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تهنوا ولا تحزنوا وأنتم الأعلون إن كنتم مؤمنين. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: من ترك الجهاد فسلط الله عليهم الذلة، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم، ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. أولاً وقبل كل شيء أحييكم بتحية الإسلام الخالدة الثابتة اللازمة، تحية أهل الجنة يوم يلقونه سلام. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رئيس الحفلة الميمونة وأساتذتي الأجلة وإخوتي الطلبة، أريد أن أخطب أمامكم خطبة وجيزة حول الموضوع: كيف انحطاط المسلمين. مثلما كانوا فكونوا، مثلما كانوا فكونوا، للأعادي لا تلينوا، عيشهم كان جهادا وعيشكم دوما ركون، في سبيل الله ماتوا ما استكانوا لم يهينوا. أحبتي الكرام، تعالوا لننظر إلى ماضينا ونقلب أوراق الماضية، فنجد هنالك البون الشاسع والفرق الهائل. كيف كانت هذه الأمة هي التي هابتها الفارس والروم، ولكنها اليوم أصبحت غثاء كغثاء السيل، لا يأبه الله تعالى بهم في أي واد هلكوا. أحبتي في الله، ما هي أسباب تخلف المسلمين؟ وما هي أسباب التي أدت إلى تخلف الأمة الإسلامية؟ فمن أبرز الأسباب التي أوصلتنا إلى ما وصلنا إليه هي سقوط خلافة الإسلامية. منذ بزغ فجر هذه الرسالة والخلافة كانت قائمة بجنبها يتناقلها جيل عن جيل، والخليفة عن خليفة. وأدرك العدو أن هذه الأمة لن تموت ما دام لها أمير المؤمنين، فسلطوا سهامهم وشرعوا أسلحتهم وحاكوا المؤامرات تلو المؤامرات الأخرى حتى أسقطوا هذه الخلافة. ولكن الله تعالى عز وجل من على هذه الأمة ثانية فشيدها بالخلافة العظيمة، فله الحمد بداية ونهاية، ولك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريمة. وثانيا فصل الدين عن الدولة. وثالثا ضعف القدوات لدى العلماء والقادة. في السابق أيها الأحباب كان العلماء والقادة هم التي يقتدى بهم، ولكن ضعف فينا هذا الجانب، فلم يبقى كثيرا من العلماء والقادة لأن يقتدى بهم. الحديث طويل أيها الأحباب والكلام كثير، أما أنا فلا أريد إلا أن أوقظ النفوس. أخيرا أكتفي بهذه الأشعار التي أرسله ملك بالقسطنطينية عبد الملك بن مروان بعد انهزام المجاهدين.
ألا شمروا يا أهل بغداد ويلكم، ألا شمروا يا أهل بغداد ويلكم، فملككم مستضعف غير دائم. فعودوا إلى أرض الحجاز أذلة، فعودوا إلى أرض الحجاز أذلة، وخلوا بلاد الروم أهل المكارم. ملكنا عليكم حين جار قويكم، ملكنا عليكم حين جار قويكم، وعملتم بالمنكرات العظائم. قضاتكم باعوا قضاءهم جهارا، قضاتكم باعوا قضاءهم جهارا، كبيع ابن يعقوب ببخس دراهم. إلى اللقاء أحسن يا أحباب الأعزة، شكرا على الاستماع، وما علينا إلا البلاغ المبين.